السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هعمل معاكم وصفات حلوة جدا وكمان اقتصادية. زي ما انتم شايفين كده شكلهم يفتح النفس. وهنستخدم بس ربع كيلو لحمة، يعني بربع كيلو لحمة هنعمل العظمة اللي انتوا شايفينها دي. وصفات طبعا حلوة جدا، تنفع معاكم في العزومات تشرف، وكمان هتعجب ولادكم جدا. وكفاية انها يعني حاجة اقتصادية على قد ايدينا. هنعمل النهاردة بربع كيلو لحمة، كيلو من الكفتة، كفتة الرز، وكيلو من الكباب الكوابري. طبعا حاجة حلوة جدا وطعمها خطير، وكمان الريحة يعني واصلة لآخر الشارع. انتوا عارفين طبعا علشان الحاجة غالية، وطبعا يعني الحالة المادية مش قد كده، فحاولت ان انا اعملكم وصفات حلوة واقتصادية. يلا بقى معايا كده، دي الربع كيلو لحمة اللي انا قلتلكوا عليه هنستخدمه في الوصفتين. الربع كيلو لحمة ده بس هنستخدمه في الوصفتين. كده يا حبايبي حطيته في الكبة، وطبعا حطيت عليه توم. ودي الخضرة بتاعتي عبارة عن شبت وبقدونس وكزبرة، مبحبش الكزبرة ما يحطهاش. ومعايا بصلاية كبيرة هحطهم بقى مع بعض. طبعا انا حطيت الاول اللحمة وحطيت فيها توم وحطيت فيها معلقة بيكنج باودر، فرمتها كويس، وبعدين نزلت عليها بالخضرة وبالبصل وضربتها كويس جدا برضو، ونزلت عليها بالبهارات، فلفل اسود وملح وبهارات بتاعة اللحمة، وفرمتها كويس جدا. دي طبعا ده الرز بتاع الكفتة بتاعتي. غسلت الرز كويس جدا، وبعدين سبته يتصفى خالص، وبعدين نعمته كويس جدا كده او طحنته في المطحنة بتاعة الفلفل الاسود والبهارات. لفيت دلوقتي اللحمة والخضرة مع الرز، هركنه في جنب. وده الرز بقى بتاع الكباب بتاعي، غسلته كويس جدا برضو وسبته يتصفى. زي ما انتم شايفين كده مفيش ولا نقطة مية. هنزل عليه باللحمة برضو. اللحمة قسمتها نصين، نص عملت بيه الكفتة ونص حطيته على الكباب زي ما انتم شايفين كده. هلف بيه بقى، هلف اللحمة بالرز كويس جدا كده زي ما انتم شايفين كده. الكمية طبعا بسم الله ما شاء الله. كده يا حبايبي زي ما انتم شايفين هنعمل بقى الكباب. هكبب طبعا الكباب وهعمل الكفتة، علشان طبعا الفيديو ما يطولش معاكم. طبعا الكفتة وانتي بتعمليها هتدهني ايديكي بشوية زيت علشان ما تلزقش في ايديكي. وطبعا زي ما انا قلتلكوا عملتهم علشان الفيديو ما يبقاش طويل معاكم يعني، وانا عملتهم كم مرة على القناة، فاكيد عارفين الطريقة يعني، واكيد انتوا اشطر مني كمان عارفين الطريقة. هنعمل نخدع دلوقتي بقى للكباب والكفتة. معايا هنا حلة حطيتها على النار، حطيت فيها معلقة زيت ومعلقة سمنة بلدي وبصلاية حمرتها يا دوب تشويحة كده، ونزلت عليها بالصلصة بتاعتي. ودي البهارات بتاعتي: معلقة فلفل اسود، معلقة بابريكا، معلقة ملح، مكعب مرقة. هقلبهم كويس جدا، معلقة بابريكا. هقلبهم كويس جدا كده واسيب التخديعة بتاعتي تتخدع كويس جدا. ده الكباب بتاعي بعد ما عملته، بسم الله ما شاء الله. كده التخديعة بتاعتي اتعملت، وزودتها مية او شوربة على حسب ما تحبي، ممكن تزوديها مية وشوربة، بس اهم حاجة المقدار يكون كويس. طبعا قسمتها اتنين، حلة للكفتة وحلة للكباب. ده الكباب بتاعي قرب يستوي. دي الكفتة بعد ما خلصتها برضو يا حبايبي هبدأ احمرها بقى. طبعا حجم الكفتة وحجم الكباب حسب ما تحبي، بس انا بحبهم صغيرين كده. بدأت احمر في الكفتة بتاعتي. وكده الكفتة بتاعتي بعد ما حمرتها، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. كده حبايب قلبي زي ما انتم شايفين هبدأ احطها في الصلصة بتاعتي برضو. طبعا برضو زودت الصلصة بتاعتها مية او شوربة، او ممكن تحطي مية وشوربة. وهحط كام مكعب بطاطس كده على الكفتة. اول ما نزلتها يعني نزلتها وسبتها 5 دقايق كده، وبعدين نزلت عليها بمكعبات البطاطس وهسيبها بقى تستوي. طبعا ما بتاخدش سوا كتير علشان ما تشربش ميتها، يعني يا دوب ربع ساعة او كده، ما تكترش عليها. وكده بعد ما خلصنا الاكل بسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين كده، بحاجة بسيطة خالص يعني بربع كيلو لحمة بس،
عملنا كمية حلوة جدا من الكباب الكوابري ومن الكفتة. ممكن كمان ما تعملهم، يعني ما تعمليش الاتنين مع بعض، ممكن تخزني. يعني ممكن تعملي الكباب تكببيه وبعدين تحطيه في علبة وتحطيه في الفريزر، تعمليه في اي مرة تانية. وممكن الكفتة برضو تحمريها وتحطيها في اكياس او في علبة وت... وتحطيها في الفريزر وتطلعيها في اي وقت تعمليها. وممكن تعملي نص الكمية من دي ونص الكمية من دي وتحفظي الباقي. يعني بسم الله ما شاء الله، يعني عملت كمية كبيرة غير الطبقين دي، كمان في كمية كبيرة برضو. آه، يعني حاجة واحدة منهم تكفي البيت كله. وبسم الله ما شاء الله حاجة جميلة جدا، وعملناها بحاجة اقتصادية خالص، مش كلفتنا كتير. وكمان لو حبيتي تعمليهم، لو عندك عزومة ويعني مش مقتدرة وكده، ممكن تعمليهم، هتبقى حاجة حلوة جدا وتشرفك في أي عزومة. و... وأنا إن شاء الله يعني بحاول أعمل لكم وصفات اقتصادية، وانتظروني في فيديوهات جديدة إن شاء الله. يا ريت لو حابين أي وصفة أعملها لكم تكتبولي في التعليقات. انتظروني في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في حفظ الله.